انا ماء الزنجبيل واخا حار، لكن فاش كتشربوني كنعاون الامعاء ديالك تهضم مزيان ونقص الترهلات والانتفاخات. شوفوا معايا، انا كنركض وسط الشرايين، كنحيد هذا الكوليسترول باش الدم ديالك يبقى صافا والقلب ديالك ينبض بحريه. الزنجبيل مع الماء، صحة الجسم كلها. انا كامون، ماشي غير نكهة في الطاجين. منين كتشربني في الماء كنمشي مباشرة للامعاء ديالك، كنوقف لك النفخ في المصارن ونهدي لك المغص، وكنعاون الهضم يخدم مزيان، كنتقص لك الغازات وكنخلي بطنك مرتاحة وخفيفه. انا الحبة السوداء، صغيرة ولكن قوتي كبيره، كنعاون الهضم، كنحمي القلب وكندعم المناعة ديالك. غير شربني مع الماء الدافي غادي تحس بالفرق. شوف شحال كنقوي الجسم، كنحارب الفيروسات والبكتيريا وكنخلي المناعة ديالك في القمه. حبه صغيرة تاثيرها كبير. انا القرفه، بسيطة ولكن كنزيد نكهة وقوه، كنعاون على الهضم، كنوازن السكر في الدم وكنخلي القلب ديالك صحي. شوفوا معايا، انا كنمشي داخل الجسم، كنحارب الالتهابات وكننشط الدورة الدمويه. عود صغير، تاثير كبير على الصحه.